جيت نجوز السيارة تاع واسمو في هذيك الاخر. استغفر الله يا ربي، استغفر الله. بالعقل الحاج، بالعقل. شوف واش ما يا لا اسمح لي يا وليدي، شافني ولا غير شافني، على بالك حنا رانا درنا الثورة ورانا ناس كبار، رانا عينا في حياتنا كمان، على بالك. الله يبارك. يبارك فيك. لا. راك تشوف انا في هذه الجهة راه كاع متقبه بالرصاص يا محينك. ايه العذاب يا خويا، صرا فينا الباطل. بالعقل الحاج. ان شاء الله ان شاء الله. شوف وليدي نقول لك الصح الصح، انا حبيت نقول لك واحد الحاجة، وشنو يا ربي ما توسوش مني، وعدني برك. لا لا لا، ما كاش مشكل، ما توسوش من الحاج. انا راني كي بابك يا محينك. الله يبارك. ايه شوف هذه ولا غير محبة خاطر، ماشي كاشي ما يقولوا لا. لا لا يا الحاج، لا لا لا، بالك ما عندكش بالك. يا ودي شد، هذا راه في مقام باباك ودعوة الشرواره. شد ولا غير تشد. هيا معليش، بصح ما تجبدوهاليش من بعد ولا كش ما تهضروا لي على ال 50000 هذه. واش درنا الكلام هذا يا خويا؟ لا فرنسا بيد المهرج للراس وما قريناش نهضر على. استغفر الله يا خويا. واش جيت تجوز الحاج؟ يا حسن باش نفوت تجوز دركا. كيجوز رخصة سياقة صنف با تاع 5 مقاعد. هاد الهضرة ماذا بيا هو يقولها، parce que هو اللي راح يفوت ال permis من فضلك. ايه بشارة وقالها صاحبي، لا لا نبقاو نعاودوا في الكلام ولا هضره زايدة علاش؟ صح الحاج، راك تمشي تلقى بلاكه مكتوب فيها 80، واش معناتها؟ 80 سهلة، 80 تسمى راك تمشي على راك تسوق مثلا، يتسمى اللي عنده تحت من 80 سنة ما يسوقش، والله ما يمشي ال volant، اللي فوق 80 سنة يقلبها يدير واش يحب، هذه هي. معليش راكم ناس كبار نسعفوكم. راك تمشي تلقى بلاكه فيها شرطه ونقطة من تحت، point d'exclamation، واش معناتها؟ تعجب، هذه سهلة تتعجب، مش خربيني نعرفوها، هذه تسمى راك تسوق مثلا غير تشوف البلاكه هذيك فيها التعجب، تعجب واش هي هكذا، لطيف لطيف هاني تعجبت، هذه هي. هذه هي كي تحق البلاكه تحكمك المغربة، غير تخلص المغربة تعاود démarrer. اتكل على ربي، هذه هي. الحاج ما قبض والو، انا نقول لك تروح تقرا الكود ونجوزو نهار وقت اخر. واش قلت واش قلت؟ ما قبض والو. وال permis ما نديش ولا كيفاه؟ مازال الحاج، اقرا مليح الكود وروح نفوتو ال permis. يرحم باباك، ولا غريب عليك ال 50000 كي ديتها، ما عرفتش شكون اللي يروح قرا الكود، بديت تبكينا وتشكينا وعاونوني وانا ما عنديش ولا وليدات، عيب عليك. حبس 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 هاك ال 50000 تاعك، انا بالي بلي دور عليها. انت اللي تحبس، كيف ترشي السيد؟ هذا مجاهد كبير دار القرا ترشيه. يا فرنسا واش داروا فينا هذو يا خويا يا خويا، درنا الثورة على جالهم يا خويا يا خويا. حبس حبس الحاج، حبس حبس حبس، مبروك عليك مبروك عليك الحاج، مبروك عليك. ال permis ما لا تعطيه لي ندي معايا للدار. مازال يا الحاج، مازال طريق طويل، مازال circulation، مازال créneau، مازال. وشو ال créneau هادي؟ نقاري في الطوموبيل كيما رانا مقاريين هكذا، تجيبيها تقاري. شحال هادي عزرا، انا الطيارة كنت نقاريها في السما، كنت نشتف وحده مور وحده.